السلام عليكم ابو فلان. السلام. راني جديد دربي بخير. ايه بور غير زرين كان لارزاق وردي داروا لي شنو طغي الارزاق. ايه لارزاقين الله يرحمك. وانا طايح الارزاق. واش كاين بابا فوق تليس لارزاق لي غاشي وردي داروا غير داش هي بلاتي الله يرحم والديك غير غير نحيدني يور بعد يور. بسم الله كي الصبح بسم الله بسم الله. هي بنات من طايشه ناش لارزاقين يربي اسات لي لا حاجه. وهو سينا بابا فوق تليس لارزاقني كنا غير داروا غير غلان. هو هذا يوحنا ومساكيننا مساكيننا سير خدم ما يزيد فوق وين كيحتاج تدي الارزاق. ويا هو كاين غير ساشلان سينا سير اش تليت انا الارزاق ستليت هذه بابي يدير ولا تنيا الطوب ماشي كي ما غاو ما لا انا لا هذا شتوت إينا غير لا طب طاكسي ايوا يصير وقتها في ميتا وين صغير غانا ستليت ايه الله يرحم والديك سولا يغري فوزك شكون راكو يبهريا إني يوكل. نعم ربي اش كلش سندات تسكات كلشي سنة غنسند بلا وهو اشكون يدراوتي دغيا فاس سبحانك يا ربي العظيم. يا ربي هذا عيشه هو اللي سالتني قالتنا هو عم تكشف ما يبدا نعيشه هو يسهل لي شاك تحتيجيه ما هو التنين لا داير الارزاق اللي ساتلي ما هو ربي لا او سادا غدا ايه وما سيزال تقل يلا بس كلش غنشوف سندات تسكات وكل ني غنشوف كلشي سنة غنسند بوا غاديك الساعة كلشي اوغو صافي اوغو اوغو سبحانك يا ربي العظيم زيد ولي ساتلي وقلت له الماكينه الصابون يا ايه صافي راه دازت وصل ما تيا تقول لي ما تيا ها تيا وزينه تيا لا جافر بي وحنا تيا الزمان ايه واخا تتهل ايه لا هو شنو دار بسم الله يلا يا ودي الصبح ربي بابي هاد تجي غير غير لا بسم الله بسم الله شوف قلب بابا قلب بسم الله بسم الله بسم الله قيس ديك بالجاع ينادي شكون تعوج قهوه سير واصل خيرات شرا نقصر اشكون خير هادو الجوج صغير بلا التلفازه او مرحبا بيك هاكي الصبح ربي هذاك التنفيس مالك ان شاء الله ان شاء الله هي هذا رزقنا شي تيتلا ما درتني ايه تيجي ساكنين بان يسلا رزقنا تيجي ساكنين باش كتلا عاودي نكرني غير هو يستوز رانا غلان اوه يا هذا إني واخا شويه بك وما شو مرحبا بسم الله اما الجافه في قناه نبدا واش الله بردني اني مش كتكيفي ومان حقا كان الفريجيديك ايه يعني غاشتي غاسنا سمعت فوق غدوار شويه غير فرخت موضوع نبغي نشورها يفرض فردا شويه مزيان إني البراد ونقرا جاي انا وي نقرا جاي
والله عاود دارنا ما نسلب الرات واش راه سيدو يفول كي الخيرات بارك الله ايه فول شيء اني راه عاد تخسر ايه مالك بعدا اسم كيف ايه دا الحسين دار الحسين دا الحسين هذا يتيني اني دار الحسين مثلا ما يترك تا اذا ستيت صغير هما شي هذا يتيني داوي نعم ان خالنا يسن صغير وها نكي سمعت له الغفيخ ندود منو ما تيجي كيان سيدي ربي تبارك وتعالى الله تورا كيختار سيدي ربي تبارك وتعالى ستيجي هكا بس لو ما يسوى نوض من اذا اذا ايه هكا هي غدير بيغنا نزرع يتفارينا ندير المغرب ايه سيدا كيوس كواس سيدا لا غير ما فيق قدرود مني ما سني داوي وهو سيك ساو الشاب وشات كي حجر نسد تحتي شويه احمد هادي يا سي ماذا كيا مي كان يديني نجمع فوق مزيان انت جما فو يا دي تجمع فو نجمع فوق راه نخدم تاول مزيان واه يا شي اللي يقولوا لي سنت يجمع فو على فيك تيجمع فو ما كيجمع فوق القضيه كانت تختار مبارك الله هي مزيان مرحبا بك خبرت عسيس غنوش مرحبا بك كي الصبح بك صباح ربي مرحبا بك اني التسبيحه داير هي التسبيحه تاني تيجي جدي الله يرحمه فولكي الله يرحمه اني ما جاها تا الشمعة الضراير دا الشمعة الضلع إيه. راه السليضه ايه انت وانا ثاني وجدت زريق او انت ثاني زرت راه شي زاد فولكي طلع التلفازه الضلا ما نزاد الا غير ثلاجه الضلا كلشي الا غير عاد التلفازه الضلا ظهري باني باني مرحبا بك فولكي بارك الله هي هو يا سيمي لا لا غير ها غير سلام. تيسن تيسن دقيق هي عرفت انت جاي البراد فولكي هي مرحبا بك نقول السكوار لازم تجار دابا ما داوتي ليه والله العظيم ولا كسان والله هدا بلا السكوار هو لا عجب هاي فولكي الخير انيا والله العظيم ما بلا لا عجب هو مرحبا بك شو يدير ما كان يسا يسوى الكلام راهي نفس اللي بغيتها وهو تليفونان تليفونان دار شي أريكي يسهي الزيغة انا دابا الحاج ما تا ما كان السيد راه سي السول هي راه سي سوا هو فوقيا كيف كوبي قلتي ولا شي يلاه شاد طبيعي سيدي كده صافي الناس يدني تاع داستين لا صبر إنا صاروا لا صبر كيف شاب بير مرة ضلو إنا صادق يشوف بالمرة ضربوا وسولا واسيس وسولا واسيس حلو شاد تجمع عندنا شاد جماعة يربو أجا غنا لا كيف شاب ما تريدها واحد ناعس سول شي سنة وهي شي أنا الناس كنا خنا تستين هذه غنا تسكر غالي زيدني تاع ستين تيما إيه كيف شاب بالعافية توا نوفا خدام زيد وهاد الكلام غنتي ما توا عايشة ما تعيشة إني ما داش اللي يصير لي ورثي تساوي غنقريدي صغار نقريدي إيه كي تفور شرا اهو عادي انتهى يرو بلا ودو صبيحة راه دار هذا عايشة سواء شي سيدنا ساكن يعني ناس صافي استنى هدينو تزريد تشكي لا في حدا تشكي الناس ورقي ديالي إنك تعبل تعالي ورغي لي يلا كيف شاب بير مرض مثلي ديالي صور ديالي شكون تعبل لي لا خدمنا ولا إنا إذا شي شوف بينا شنو ورغي لي بلا شي فشلا عافية الظن بالله مي كي غالي هادني غالي زيدني دار ستين هو ما ردي ستيني خيرا كي غالي زيدني غاستي ما خال اللي غاسيجرتي السيستم نعطيك كل شيء يربي فوق دي 100 إني ما نغي فوق دي 100 نغي فوق دي 100 ها ما قلت لها هادي ستان فوق دي 100 راه كيف تربي العافية فوق ماني درا ماني فوق درا تتسوى تشتا الهيمان يلا بدا كيف شي يلا هذا واش شاكواش يلا واقع هاي يلا ودى الحسين ودى الحسين قاش طلب بالصباح تلفزيون هذا تيقول لك يمتيز الاخبار ما صوتيني الدهاج ما فل يهديك لا شد الحسين اش كيتسمع تلفزيون عاد يقول لك يمتيز الاخبار عندي لكم غير ما داك كيس ما خلات المبادئ عندنا وجه غير كيهضر بيه ايه لا غير وين هادو السمايسات تخدم تازك وقتا تزقاخ لا غير ديال لا بسم الله 8 ملايين امرأة في سن الزواج غير متزوجة بالمغرب. لطيفة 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 اي قلب دا نتشوبور بي كو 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 دا الحسين ودى الحسين هذا هو غير ما اش كي فل داش كي يهديك نير ما عندنا اش كي داش هكا وديه يهضر باج ما فوق والله راه حزن ما ساتينيك ما ساتينيك قيسة تسمدنا نغلا خبر نبدا نتشوبور بي ما سدحنا وهي انت مغارين ديكي ناشا 800 مليون مغارطة جور بلا انتهاء استور تويت هويد ما تينيك ما واش جانا الاخبار الحشره
تغزانتي هو. او الدين دغا 100 او اسمك كثير غير هادشي. نعم. الجي غادا تجي تكون لغه. يلا تنضوري 100. اي هاد بنت يلا. ليدي. عزان داري. ويلا ديس نضور. عزان داري تكزفت. هاد غير ناوي كان تخسيت. اي غاب كله خصاي انا. ودى الحسين قاف دار بكرة وما نطوطا هاتي ديلي خجل راس تيخل في البيسطا يلا يهديك وسيدي حتى هي دول شتيلي قبل اي شاموش هذا راح تروبلتا زدعتها قرا لا دا الحسين كيسمح بي هذا حضر بي قال طوطا زري العصر صار لي شي هذا نجلي تاع حنين ويجي فوق 100 الخير هذا وراه الشقوله دا الحسين والشقوله لا يدي يا ختاتي لي يخلف التربيسطا يا وي دري وي واش نكي ماني غلطت في جدنكي بسم الله اللي بعد نطوطا اي لا وضع حضر بي قطر بوشا بلاد نحيد بسم الله صافي الحمد لله صافي طوطا ميك درحت ود الحسين هذا هو اللي راس ناسينا غرفات وما ناسي صافي الطداد صافي طوطا يلا نضيع ناسينا غرفات سير حتى ما ناتيسكي غاسني اقتصاد هو شنو داير الطفل شفنا قباله ايه هاد الصلغار غير نتحقق هو اللي شاعر صافي لا وضو في ذا نشوف عينيك يلا قصر بسم الله بسم الله الو القياس لا يديك اجمع فوق راك كجار الصلغة دا الحسين الصلغ الزور يلا الصلغة العصر قبل ربي امين يا بي مانيش تجيل لعب لا تبع بخير داك نتابعنا نتسلم ساتني ميوت شويه وميارك غاسي ميارك مزيان وداك ما فوق اما تيلاني جليت مانيش راجل الريس واتي لي غرست ماشي خدم بدا الحسين واه مانيش هذا الشيء على جلاي تحت الليل احمد قاضي هادي يوين يا ستي المشرقة ما يدار له ياش والله العظيم يا لا حول ولا قوه الا يا بالله غير تبعا واه كنت زيت هذه السن هذيك الساعه السن هي الشوط السن او يا دا الحسين هادي سليني وين تصعقوا دا شهور لينا ريت الوقت نوم صغير ما نهار ريت الوقت حتى شي يدي ياش ايه غنتفرج ما نهار غير انا غادي راه كيسكن دوري وزريت الوقت دا الحسين بابا ضاعك في البيت وقت تشمت يا اي ما غنيت يا داري تيدي رامبا يا مزيان واش دي انت راسك بحدو وهي دا الحسين هو يستدي كل كتير غادي في الازرين ما يدي لا فلا كيزرينا اجمع فوق لا دا الحسين كيما في الازرين يجرمي ما خليني خليني نسرق شدر دينونكي ماذا هو التيني يا إنا هيزاج ما فما فلا كيزرين ماني قول هذا تعاود غدا الحسين زوين يتحضر اييه اللي كان دا الحسين 14 عام الزري غير الحبس هاي الحبس غير الحبس يا لطيف جي 6 سنين اللي الزري ضربوا في الرقمين ضربوا في الرقمين خدموا درسوا في الرقمين ما خونا شي بان غير في السنين يبان يا زاد سيدي زدايت واه يا. يا ميسو خويا انا 4 سنين الزري اختي غمس فرنسا خمغ دار الترمي اييه انت سي خمغ دار سي يقدر الشيفوره غمس الطياره انت سي فاخر زبيغورا انا ماشي في الوريده انا نتخو ماذا هو التيني تاج شفت الشرج مع الفخر انا اللي غير نخويا تبارك الله تبارك الله هو تا جيت 14 عام نزري غماس نشوالد غماس نسطات يا 14 عام انا كيخسطات شوالد تبارك الله يا رب هاك سهل تهدار اييه ميتسو 20 عام ديال غير خبازين تهضر بي باغيين يا تديك قرن ماذا هو التيني تاج ما فوق والله العظيم ما حماش كاين لا شي لا رامل شي 20 عام 20 عام يا كانت مالي كيستيا القضيه انا هادي سكواس اللي كله غيتدر وهو هادي يسكواز غير شكون اللي كيجيات القضيه اييه وراسك دوبخ باين يجي شي وداش ما فوق اللي كدور ليك ليه والله راه شي باين يا ود من الخيرات تسكر واه ما اللي شدوب انا تشدوب ليه الدار انا بزايد عزيز تروح حتى فوق تد الحسن ايه حتى واحده فوتو اسمها تسكر غينيت يت ايه يلا نشوف ماني نرى عرفتو سيمان قديم دا يسنس تاي تبادل اخفونا صافي هذا الحسين صافي ايه هاتي اش كنت تسني داتي غير لا ديروا اللي باقي شي الساعه دي اخفونا رايتني واش راه واخا هذا الحسين سنا هادي كيشانا لا ني الساعه ديك السنه زيد السنه كلشي واه سنا بحال الجاز هذيك ايه هذا الحسين بدات نهار سكسا اييه ميت كمدان المدام هوري قيت باي او سليستا راه يدار سنه ديتاش
ياك ودي استرغو اوه ما في الدنمارك كيدير زول شي صافي وصلنا زينا زاني باغي اي حنايا الصايدي تا شي خدام يسنى كلشي الناس هنا شنو لا لا شوف فيه غير لا دينا شكي صافي استنى يلا بسم الله عطي حاوليت يلا اشوف دا فوق دار تربح يا ريو بانات سو غير لي يلا دوكا نغير يلا تو فيه ربي امين وداد الحسين امين يا ربي ودار حسين دار حسين ودار حسين ودار غادي تصبح. السلام عليكم. بخير لاباس دار كلشي مزيان الاحوال كلشي بخير لا ترى باهي هو كشم دار واتاك وش الشام هذا هنا واش اخويا دميار علاش تعالوا ايه لاباس غادي تشري لا خسرت غادي تخلي وزرق هذا الدراري توني هادي السندالة مني كيزداروا الدري كيزداروا والو والصباح هذا زرق غادي تخلي وفروخ لان كل ما كيشريو فروخ من الزيت تاويتي ولان جما فلان حقا لا غير راس ها تراف هي عاود دالا من غيلا يلا غير مفهوم واش مفهوم بسم الله يلا ايوا ديت بسم الله باش لا احمد باش الحسين درت بكير لامين لاباس هنا بخير ربي شنو هيا السيده وناقصنا لامين ها عضوات لامين مانيش كاين لاباس باش كاين لا باش لا كاين جمع فوق ريرو الجزاء هذا لسنا ها رير تشني ديال البيت تشني جنين تفتت ايه راه ما تفتت. قاعدين قاطين زرا غير التلفازات تدير لا شي جمع فوق بادي يديني ما فو جمع فوق يبدي اش كداش راه 20 عام يبدي 20 عام ما يسميناش تسمع والله اخويا تيتو سما هذا كيستحق التصيلات البارح مسكين البارح متوفيه الخير انا شنو هي الشيء ديال الخير انا ما لا يسميها باباش نبارك كي بدرس ولا بس لا خصك حتى نسمع جايناش وانا لسالتيتو اش كيزرع يسوق هاد الفلاس يدني دا عشان يسيس قبل ديال بيها دارنا واه راه تفتوغن كي وهم هذا يلا بسم الله. عشان نزرع الخير انا عرفت التلفازات سيناغي شور يسمع هذا السما جان جنين ها يسمى جان جنين ما هي غير ما ستوريس ولا بس ما لقيتني بسم بس الله زواري جان ياك لمدينة فرنسا داوا جماعة لامين ما داتش مع يسمى جان جنين نعم عرفتي باغي ندرب تاع عامين تشيد الثالثة مازال سفلى ارتفعت في مازال ارتشاريت الحروب اللي تسنت الحرب كوكو اخويا ريزما يخسر غير التلفازة لا حول ولا كوكو حتى سيت الفرادة قوة الجويجات الجويجة ايه الله اكبر وروك يصير الخير هذا جايس تقولي تاع الخير هذا لامين تفتت تعرف بينا سول دايتو وقت ما ايه كيش صوت لامين لو تختار واس والجوج كنتم اللي كنا مخزنات يا ربي السلامة سيدي الحسين وزوج جاوك يا غولا الظن بالله يشتا والله وداني يفريني ما ديك السنة مزيان لا السير ديالك غاصب يلا يلا شوف يلا وكيف كده